شو تريد؟ لا يعني بس تقول يعني انت جميلة، انت جميلة وانا حيور. احب اتلاطف وياك. العفو، بيش ساعة؟ ما لابسه ساعة. حرامات، انا ما لابس ساعة. هاي طبعا ديكور بس هي جداريه، بس انا ترى مع الايد. اقول ايش رايده؟ انت ايش رايد؟ ها العفو، انا اللي جيت اسال. بصراحة انا حبيت اتعرف عليك. تدرين انت انيقه، بس حرامات هاي الملابس مال باله. مال بالا شنو؟ ايه لا شنو؟ هاي بابا جاب لي من لندن. من لندن؟ ايه. حلو، انا هم ملابسي مو منه. نادي منين؟ من لندن، رخاص 5,000 وياها رباط هديه. صراحة يعني ملابسك حلوة بس لونها قاتم، قاتم السلطان. حبيت يعني تضحكي، ترى الحياة ما تسوى، الحياة كالفرس لم هذا. الحمد لله والشكر. جميلة، اكسسواراتك حلوة. هذا حرامات تقليد، ليش مو اصلي؟ مو تقليد، هذا ذهب خالص. هذا خالص؟ اي. لا هذا يمكن بعقوبة. كلش ارتاحت لك. اقول لك بس انا ما ارتاحيت لك. لا العفو، بالعكس انا حبيت استلطاف. اقول اعطيك رقم الثلاجة؟ ما طورها، ما طورها دنفص يخبر راسا يفصل. انا ما اريد الح وياك، بس بصراحة انا حبيت اتلاطف وياك. ضوجتك اكيد. وريني عرض اشتافك. شلون؟ وريني عرض اشتافك. شو راح تفصلي قميص؟ افصل لك دفعه. بدي ماليزيا، بدي ماليزيا. اليوم اوديك السنغافورة بعد عمك، بدك ماليزيا؟ شنو؟ تمثاله حقيقي؟ لا حقيقي، مش remote control. ولك ما تخجل؟ دقيقة. ما تستحي؟ دقيقة. تتحرش ببنات العالم؟ لا. والظهر الاحمر؟ لا عمو ترى وقدام مرأة الوادم الرايحة والجاية. عمي صار عندك سوء هضم. شنو سوء هضم؟ سوء فهم، سوء لا فهم. سوء فهم، ما تخجل، عيب عليك. شنو؟ على كيفك، على كيفك، خل ادافع عن نفسي. دافع عن نفسك. هي تحرشت بي. هي تحرشت فيك، لازق لها صار لك اسبوع، ما تخجل. بالعكس عمو، بالعكس تفهمني. إيه. شنو يعني قبضة تحارش اني؟ لا، ما تحارش. الحرشه عيب اصلا، بصفات مو حلوة. ايه. ايش رايد من البت؟ هي سالتني قالت لي بس ساعة، قلت لها دوام ظهري. يعني مو هي سالتك. إيه. مش انت سالتها. لا لا. شوية خلوا عندكم سلوب بالحياة. شنو يعني سلوب؟ يعني السلوب من هذا الزين. لا ارجوك مو تعلمني بعد، انت شنو خابص نفسك؟ عمو وليد خال بنيه؟ لا انا مش عمو وليد ولا خال بنيه. لا شنو استهتار؟ انا استهتار، انا ابو البنية. ابو البنية. إيه. والله سبحان الله نفس البتشم. نفس البتشم؟ قصدي نفس الاخلاق. شنو ماخذ لك سيارة نفس البتشم؟ بصراحة عمو انا اهنيك على بنتك، ما انطتني لازمه. شنو؟ قصدي يعني فد مؤدبة، حتى التفاته ما التفتت. ما التفتت. ها ولك انت شنو طالب؟ لا مشتاق. مشتاق. ها. انت وين اهلك؟ بالبيت. بالبيت وين؟ بالهول يم الصوبه. لا لا، شنو؟ المنطقة وين المنطقة بالضبط؟ ها إيه، شنو انت مختار؟ ما على تعرف منطقتك وين؟ احنا قريب هنا بزيونه، طلعنا على الشارع. بزيونه. إيه. شلون راح ازينك حواف اليوم وروح ابوي؟ لا لا تسيء عمو. انا اصبعك ولا؟ لا دا اسوي هيك يعني. انا اصبعك ولك شو مسوي بروحك؟ شنو؟ شنو هذا القميص؟ شنو؟ ولك لابس لك جنطه ما النسوان تقول قميص، انا بالسحابات. لا هاي modern modern. وهذا شنو المعضد؟ لا عمو هذا مو للكشخه، هذا مال المفاصل. مفاصل؟ اي مفاصل. كذي بروح ابوي، ايش دعاية بدعايه؟ ولا شنو عنده مفاصل يحط له معضد هنا؟ هسه من نخلص نسال الدكتور هو يجاوبنا. يعني انت مجربه يعني؟ اللي مجربه انا كان قال احط لك من هذا طيب المفاصل، حطيته وحيت انا بظهري ظل يوجعني. ليش ايش قد عمرك؟ لا تتجاوز، لا بس 70 سنة. ايش تنتظر لا؟ شو انتظر؟ يعني الله يعطيك الصحة والعافية عمو. ما علينا، ولك انت طالب مدرسه لو هيك؟ لا الحمد لله، انا قبل كنت مع سياقه. ايه؟ مع الحلاقة. وهسه؟ قصدي مع الصحة كنت. ايه؟ وغيرت اتجاهي، رحت كليه. يا كليه؟ كليه الزراعة. ما شاء الله جماعة ربعنا الزراعة، ولك كانت كليه زراعة وتتحرش ببنات العالم. لا ما اتحرش انا. إيه؟ كليه الزراعة. يا قسم بالله. قسم النخيل فرع الخستاوي. وانا من عندي خضراوي، شلون راح اعشك عليك واسوي كليجه مناسبة العيد السعيد؟ لا عمو لا تتجاوز. ما اتجاوز. انا ما تحرشت. ما تحرشت. فقط وقفت يمها يم الفتاة. يم الفتاة. الله يحفظها لك. انت ولك شو اسمك انت؟ اسمك الحقيقي؟ اني عطا. عطا؟ شلون راح اعطك منه؟ لا عم ترى تتجاوز. راح اعطيك اثنين عطا على ظهرك طول عمرك تتذكرهم. استاذ انتهى المشهد. أنا بعد إذن اللجنة، يعني شغل لطيف وممثلين واعدين. لا اني لا مو انت تخالفني، اني اتوقع وعود تذكروني بعد كم سنة انه الاخوان راح يصيرون نجوم كوميديا مرموقين. وحتى اثبت للجنة ها صحة تنبؤي وحدسي. توقعي لكم، راح اطلب منهم طلب راح ينفذوه، راح تشوفون البراعه اللي عندهم. هسه راح يتبادلون الشخصيتين حتى بالازياء والاداء ويقدمون لنا ملخص لهالمشهد. يعني يلا الطي مالاته وانت تصير تتحارش وتلعب. اتحرش؟ اي. اموت عليك. اي، الطي شو اسمه، اخذ شو اسمه، البس، حط شو اسمه. هسه انت اللي تتحارش، هو راح يصير يلعب. اي يلا شوف هذا هنا يبين الممثل شلون يغير يتقبل. ابوها. ابوها البنية. ابوها. ابوها البنية. يلا خلينا نتحرش.